السلام عليكم أيها المشاهدون أيها المشاهدات. اليوم إن شاء الله عندنا واحد الوصفة ديال إنه كيفاش غادي نديرو نعاونو ريوسنا ونعاونو المناعة ديال الذات ديالنا، إنه على حساب هاد البرد اللي جاي إن شاء الله والنزلات ديال البرد. واحد الوصفة ساهلة، هاد المكونات كلشي كاين عند الناس في ديورهم إن شاء الله. المكونات غادي خصنا الزنجبيل، غادي خصنا تقريبا واحد 3 الكيسان ديال الماء، غادي خصنا الرقسوس. وما لا يعرفه، عندكم مطحون غتخليوه حتى واحد 2 دقائق باش غادي تكملها باش غادي حنا غنطيبو غادي نحطو كلشي هاد المقادير في الماء وغادي نطبخوهم. الا عندكم هذا الرقسوس مطحون تقدروا ديروه تبقى ديك 2 دقائق باش يسخن واحد شويه. ما غاديش نحطوهم حنا في العافيه مده طويله، يلا تقريبا 10 دقائق كاع. الا كثرنا 10 دقائق 15 دقيقه ما خصهاش تفوتها وعندي السلميه، عندي حبه الهيل، واحد 10 الحبات ديال حبه الهيل، وعندي خدنجال هو اختياري، الا بغيتي دير ما بغيتيش بلاش. وهو عنده فوائد كثيره بزاف، الناس كيستغناو عليه ولكن عنده فوائد كثيره. عنده الفوائد ديالو راه تقريبا راه فايتين شويه الزنجبيل، هاد الزنجبيل هذا. وعندي الزعتر ما غاديش نديرو حتى هو، تبقى ديك 3 دقائق باش نحيد هاد المكونات من فوق العافيه ان شاء الله بحول الله. غادي نمشيو للتحضير دابا. طريقه التحضير ان شاء الله، هذه هي طريقه التحضير. غادي نحطو الزنجبيل ديالنا كله في الماء، نحطو خنجلان، غادي نحطو العواد ديال الرقسوس، غادي نحطو حبة الهيل ديالنا. وان شاء الله هذا ما كيحتاج لا سكر لا والو، حسان من هذاك السكر اللي هذاك حتى اللي كيدار بالسكر، هذا ما كاين لا سكر لا والو. ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش غنديرو. غنصفيوه وغادي نبداو نشربو فيه كاس مع الصباح الا بغيتي، كاس مع العشيه. زوين ان شاء الله، سخون وغادي يقيلنا شويه من هاد النزلات ديال البرد اللي جايين والكحه ان شاء الله. ان شاء الله دابا غادي نزيدو نحطو الزعتر ديالنا، غادي نخليوه واحد 5 مينات ان شاء الله ونحيدو ولا 3 مينات نوريكم النتيجه. احنا ان شاء الله خوينا شويه هنا ان شاء الله بحول الله. والخليط ديالنا هذا هو الخليط ديالنا، هذا غادي ينفعك مزيان في هذا وقت البرد. الانسان اللي عنده الكحه، الانسان اللي عنده الرواح، اذا بغى ينعس، اذا عنده شويه د العسل يزيد واحد المعلقه صغيره العسل الحور ولا ديك منوكه هاني ويخلطها مزيان ويشربو وينعس. الا ما خدامش جلس في الدار، ملي يفيق يمشي حتى يفطر يشرب كاس سخون. ما ديروش ليه السكر، بغيت تزيد شي حاجه زيد ليه العسل ان شاء الله، والله يجيب الشفاء لاي واحد. والسلام عليكم. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش
لايك اند شيريهم مع العائلة، مع الأصحاب، مع الناس يعرفوا المعرفة مزيانة. الإنسان إذا مشات عرف الإنسان على واحد الحاجة راه غادي ربي يخلصو إن شاء الله. والسلام عليكم.